عقدت اليوم الجمعية العمومية العادية وغير العادية لشركة صوت القاهرة للصوتيات والمرئيات برئاسة الدكتور سامي الشريف رئيس اتحاد الإذاعة والتلفزيون رئيس مجلس الأمناء. الجمعية ناقشت عددا من الموضوعات المتعلقة بدور الشركة مع قرب انتهاء العام المالي الحالي وتولي مجلس إدارة جديد للشركة خلفا للمجلس السابق الذي انتهت مدة خدمته. شد وجذب بين مجلس إدارة شركة صوت القاهرة للصوتيات والمرئيات ومسؤولي الجهاز المركزي للمحاسبات الذين حضروا الجمعية العمومية العادية وغير العادية للشركة بتقرير مفصل عن المخالفات المالية والإدارية في العقود والأعمال الدرامية التي أبرمها مجلس الإدارة السابق المنتهي مدته برئاسة إبراهيم العقباوي، ووضع تلك الملاحظات في اعتبار المجلس الجديد برئاسة سعد عباس. الجمعية العمومية كانت ساخنة، كان فيها العديد من ملاحظات كتيرة جدا على الأداء، ملاحظات على الأداء من الجهاز المركزي للمحاسبات، بشكرهم عليه وبوعدهم إن شاء الله إن احنا بإذن الله نتلافي هذه الملاحظات عشان نبدأ بالشركة بداية جديدة ما يكونش فيها ملاحظات إن شاء الله في الفترة القادمة. رئيس اتحاد الإذاعة والتلفزيون الذي رأس الجمعيتين العموميتين لصوت القاهرة استمع لرد مجلس الإدارة السابق على ملاحظات الجهاز المركزي للمحاسبات وتقرير الخطة والأداء المالي، هذا بالإضافة إلى إقرار توزيع الأرباح للعام المالي الماضي وإقرار العلاوة الدورية للعاملين بنسبة 100%. هناك طبعا بعض الصعوبات اللي بتواجه شركة صوت القاهرة في أداء أعمالها، في طريقنا إن شاء الله لحل هذه المشكلات وتخطي هذه الصعوبات اللي بتتعلق بطبيعة عمل الشركة وطبيعة الإنتاج البرامجي والإنتاج الدرامي في المرحلة القادمة. وكان للجمعية مجرد اعتماد للموازنة ومناقشة بعض البنود التي تحتاج إلى تعديل. كما وافقت الجمعية العمومية غير العادية على عدول شركة صوت القاهرة عن المساهمة في تأسيس شركة صوت القاهرة للتسويق والإعلان وتعديل بعض المواد من لائحة النظام الأساسي للشركة وفقا لنص القانون. في جمعية عمومية وصفت بتصفية الحسابات وجه مجلس إدارة شركة صوت القاهرة للصوتيات والمرئيات بتقارير عدة من الأجهزة الرقابية والمحاسبية حول الموازنة المالية للعام المالي الماضي. ورغم سخونة الحوار بين كافة الأطراف تمسكت إدارة الشركة بتبرئة ذمتها من كافة المخالفات التي وجهت إليها ورصدتها التقارير الرقابية.